السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعي قناة سيمو كورة، متابعي النادي الافريقي، عشاق النادي الافريقي الحمراء والبيضاء. رجعت لكم من جديد بعد ما هبطت البارح فيديو على المهاجم محمد بانغورا. اليوم باش نعطيكم اكثر تفاصيل على قيمة العرض اللي قدمه النادي الافريقي للفريق الغيني محمد بانغورا. كما قلنا لاعب واعد، مهاجم بأتم معنى الكلمة. العرض الأول اللي وصل من النادي الإفريقي اللي هو إعارة اللاعب على خاطر عمره أقل من 20 سنة، ونعرف القانون اللي عندنا في تونس اللي ما يتحسبش مع لاعبين الأجانب، يعني ما يتحسبش من المنتدبين الجدد ونعرف النادي الإفريقي استوفى الانتدابات. محمد بانغورا نجم نقولوا اللي هو لاعب واعد ونجم ينفع النادي الإفريقي. وكما هبطت لكم فيديو البارح حكيت لكم التفاصيل، واليوم نحب نكمل أدق التفاصيل اللي هو العرض وصل إعارة اللاعب على 25,000 دولار مع أحقية الشراء اللي هو 150,000 دولار. أنا حسب ما ريت، حسب توقعاتي، نادي حافية كوناكري على ما أعتقد اللي النادي صعيب برشا باش يوافق، على خاطر اللاعب قيمته أكبر من القيمة اللي عرضها النادي الافريقي. اما حسب مصادر اللي عرفناها اللي هذا عرض مبدئي وان شاء الله يكون من نصيب النادي الافريقي للظفر بهذا اللاعب، لاعب واعد جدا، ان شاء الله يعاوننا العام القادم ان شاء الله في رابطة الابطال. في الختام ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالاخبار اللي تجيكم حصريا وبكل دقة وبكل تفاني في العمل. ان شاء الله نواصلوا نخدموكم خدمة طيبة ان شاء الله، وديما حسب مصادرنا اول ما توصل المعلومة نهبطوا direct فيديو باش نخلوا الجمهور على دراية بكل التفاصيل على النادي الافريقي. وشكرا والسلام.